عبد الكاظم يعني ما عنده يعني اي ابد، وان شاء الله الباقين على الاثر. يسامح للخصم للغيظ كاظم والكاظمين الغيظ، يسامح للخصم للغيظ كاظم، ولو ان يقدر يضمك شخص كاظم، ولو ان يقدر يضمك شخص كاظم، يا سلامه يا سلامه اسالكم هم يرد كاظم؟ لا ما يرد، بس تظل منطور الثنية. وعلى ذكر الثنية، الدهر صاعد مرة نازل من الدار، وشحط بالدار من ترحل من الدار، يا ابو حكي اللي يميزونه من الدر، تنط الكلم وتبين معانيه، فجاء الرد أخبرك بقت لحيود بالدار، صاغوا يطعمون الذهب بالدر، نفلهم قبل لا تنخاه بالدر مصيت، والمكارم ذيك هي راح للرحمة وسكن وادي الغريب، ولا تخاف عليه البروضة علي، جار حامي جار ابن عم النبي، جار سيد البشر خير أعمالها، وإلى روح من اجتمعنا لأجله. يلا خلي قراءة الفاتحة، لا عندك كلام شيء. يلا هنا صلى على محمد وآل محمد. ما تفضل به الشيخ ابو ايمن مشكور وبليغ جدا، بس انا عندي هوسه وهاي ما املكها وقناعتي بيها، وهي للشيخ نصير. اوصيك بعمامك ووصيهم بيك، اوصيك بعمامك ووصيهم بيك، وهذول احزام ظهرك منتجين عليك، هذول احزام ظهرك منتجين عليك، من جدك لعودك والبخت داور ليك، من جدك لعودك والبخت داور ليك. هالريد تبار الثابت، وهذا الثابت من دبعون الريد تبار الثابت، هذا الثابت من دبعون الريد تبار الثابت.